هلا والله شباب، معكم محمد اخوكم محمد. طبعا اليوم الفيديو عن الحدث اللي نازل وعامل ضجة كبيرة. طبعا الحدث اخواتي هو حدث تخفيض لجميع الترقيات بما فيها الجدار والدفاعات وايضا عنا الابطال. طبعا مثل ما شايفين عندي انا هون الملك بده 3 يوم 12 ساعة، بده يوم و18 ساعة، بيختصر علي وقت كتير وافضل لإلي. وطبعا بالنسبة للجدار كمان، حتى الجدار على سبيل المثال عندي انا هذا الحجر 14 مليون ونص، بحسن ارفعه على المستوى 15، كان بده 3 مليون صار بده مليون ونص. طبعا بيختصر علي كتير هذا الشي، بيوفر علي انا. بتمنى تكتبولنا بالتعليقات شو رأيكم بالحدث اللي نازل، وعم تشتغلوا عليه ولا لا بتمكيس القرية والجدار وبما فيها الدفاعات. بتمنى اذا عجبكم الفيديو تشتركونا بالقناة وتفعلونا زر الجرس، وانتظرونا بالفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله.